السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. اخباركم ايه في الاجازة والصيف؟ طبعا اجازة لسه ما خلصتش واحنا عايزين نستغلها ونستفيد منها كويس جدا. النهاردة انا جبت حاجة حلوة جدا لاولادنا، اتمنى انكم تستفيدوا بيها وتعملوا زيي وتشتروا الموسوعة دي. اولادنا هم اساس حياتنا، فانا عشان اسسهم دينيا صح انا شفت اعلان عجبني جدا، كنت بقلب على الفيس لقيت شركة اسمها شركة اقرأ للكتب. انا الاعلان شدني صراحة، عن مجموعة كتب لتفسير القرآن الكريم. الكتب دي تفسير لآخر 4 أجزاء من القرآن الكريم، مبسط بطريقة جميلة جدا جدا للأطفال، وكمان السعر عجبني جدا. على فكرة يا جماعة والله ده مش إعلان، أنا عجبني جدا وحبيت أعمل ريفيو على مجموعة الكتب دي، وجزاهم الله سبحانه وتعالى جزاهم عننا خير الجزاء، لأن فعلا أنا عجبتني الموسوعة جدا. أولا يا جماعة الغلاف جميل جدا وخامة تحفة، خامتها حلوة قوي، كتب معمولة بإتقان شديد. كل جزء من أجزاء القرآن الكريم متقسمة لجزئين للتفسير عشان يساع عدد السور. أولا كده ما شاء الله الألوان مبهجة جدا وجميلة ورسومات جميلة قوي. الأسلوب سهل جدا وبسيط، ممكن من سن 6 سنوات أو 7 سنوات يقدر الطفل يقرأ لوحده، مش محتاج انت تقرأي معاه. من أجمل الحاجات اللي موجودة في الكتب دي إن هو حتى عن طريق الصور يقدر الطفل لوحده يفهم ايه المقصود من الآيات. اجزاء كلها بتبتدي ان كل جزء له موضوع رئيسي بيتكلم فيه، الافكار اللي موجوده في كل جزء من اجزاء القران الكريم. بالنسبه لكل سوره ايه الافكار بتضمنها السوره دي، تفسير الايات كتابه وصورا، وكمان ايه الفايده اللي الطفل هيستمتع بيها او هيعرفها من الصور. امام كل ايه في صوره مرسومه بتوضح معنى الآية دي، يعني كمان الطفل هيقرأ وهيستمتع بمشاهدة الصور، حتى لو ما قدرش يفهم قراءة هيفهم عن طريق الصورة. نهاية الصورة كمان بيبقى في حاجة اسمها الدرس العملي للمتدبر، ازاي بيعرفك الفايدة من القراءة، يعني مش مجرد انا قرأت وخلاص، لا ده انا كمان هستفيد ازاي. هنا مثلا سورة الغاشية، شايفين الصور كل آية بالصورة قدامها، سرور مرفوعة شكل سرير اهو يبقى الطفل سهل اوي انه يعرفه، اكواب موضوعة شكل كاسات واكواب، نمارق مصفوفة اهو، وسائد مثلا افلا ينظرون الابل، شايفين شكل جمل وازاي خلقه وازاي الصورة عشان يعرفوا الطفل ايه مدلول الايات. فحقيقي ما شاء الله ما شاء الله الموسوعة جميلة جدا وبنصح اي حد يشتريها. شايفين مثلا سورة الذاريات التنظيم اللي فيه الصورة والآيات عامل ازاي، حاجة جميلة جدا. وكمان من الحاجات اللي عجبتني كمان أحاديث صحيحة لفضائل الصور. عاوز اقول لكم ان الفايدة بتعود عليك انت كمربي، لان احنا ككبار مش عارفين اصلا معاني الايات ولا تفسيرها. اوقات انا ابني الصغير بيقعد يسألني اسئلة انا مبقاش عارفة اجاوب، فحقيقي الموسوعة دي ساعدتني جدا جدا ان اعرف اجاوب عليه واعرف ارد عليه في معاني وتفسير الايات وهو بيحفظ. فعلا هتخسروا كتير لو انتوا ما اقتنيتوش المجموعة دي واشتريتوها. شايفين كمان جمال الكتب ان جاي في الاخر في اسئلة، بحيث ان الطالب او بحيث ان الطفل يفهم ويحل كمان ويوصل ويشوف هو فهم الايات وفهم يعني ايه مدلولها ولا لا. بارك الله فيهم، واتمنى انهم ينزلوا بقية تفسير القرآن الكريم كله بنفس الشكل الجميل المبسط ده. يا رب يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش الاشتراك في قناتي والشير واللايك لكل اللي بتحبوهم، ودمتم يا رب دايما بصحة وعافية.